أنا كمان واحدة يا ابني. عرفت المكان فين؟ لا. سابوني في الصحراء، كنت هموت. إيه؟ شكوا فيك؟ كان اختبار. طب الحمد لله أنت كويس أهو. صدفة. بقول لك كنت هموت. وبسببك. طايع. أنا ما ضربتكش على إيدك عشان تشتغل معايا. ده كان أحسن حل عندك. دخلت لي السجن واحد عاوز يقتلني. وتقول لي ما ضربتكش على يدك؟ اخلص يا طايع. مكان حرب فين؟ معرفش. غموا عيني. معرفتش المكان. اشرب دي. رايحين على فين؟ رايحين مشوارك ده. في الشغل النهارده ولا ايه؟ لا. روحنا الناس. الحكومة هتهاجم النهارده. ايه؟ معرفش ولا ايه؟ يعرف كيف؟ اسأله. عارف من ايه؟ متشغلش بالك، خلاص قربنا نوصل. احنا تقريبا قربنا نوصل. عايز كل القوات تستعد، عدده كبير في الموقع. ده المكان؟ اه. فين الناس؟ خلعوا. الموقع ده لسه مردوم حالا. عرفوا ان احنا جايين. حصل ايه يا ريس حربي؟ احنا عملنا ايه يا ريس حربي؟ الدكتور بيشتغل مع الحكومة. ما حصلش. كان اول يوم شغل ليه معانا امبارح. والنهارده الحكومة هاجمت على مكان المجابر. يبقى ايه؟ ده نبقى هشيم قوي. أبلغ في أول يوم شغل لي. ما يمكن حد تاني واختار النهارده عشان يدبس طايق. هو واللي مشغلينه كانوا فاهمين إنه هيتقبض علينا جوام. ما تعرفش إن أنا أعرف كل بوكس في المركز بيموم بنزين كام، ولو عجلة ضربت بعرفها. بقول لك ما حصلش يا ريس حرب. يا ريس حرب طايع مش ممكن يعمل كده. امسك الطبانجة واقتل الخاين يا فواز. سيب بقول لك سيب. يا ريس حرب بقول لك ما حصلش. اقتل ولا تموت معاه. اضرب يا فواز. اضرب هتموت. اضرب. اضرب يا فواز هتموت. خلص. سيبني. افتحوا المقبرة دي. حاضر يا ابوي. لا يا رئيس حرب، لا يا رئيس حرب، فواز ملوش ذنب يا رئيس حرب، سيبني بقول. ارموهم التنين. لا، لا يا رئيس حرب، يا رئيس حرب احنا مستحيل نعمل كده. ارتم. رئيس حرب فواز ملوش ذنب. ارمي. اطلع يا فواز. يا رئيس حرب فواز ملوش ذنب. اقفل. فواز اهدى يا فواز اهدى مش هتفتح. هتولعتك. دي مقبرة عمال ومنهوبة. ما هنش عليهم يدفنونا في مقبرة ملكية. كنت ضربت عليها نار. كان زمانك بره دلوقتي. كنت هتبقى ليا موت احسن من دي. حاولت. كان نفسي اقدر. بس مش عشان اعيش.
عشان انت السبب في كل اللي احنا فيه ده. مش انت اللي بلغت الحكومة وموتنا؟ ما بلغتش حد يفهم. انت مش راجل. هربت ودخلت السجن وسبتني وسبت امك واختك. انت اتجننت ياد ولا ايه؟ ها؟ اتجننت؟ انا لو عايز اهرب كنت دخلت روح السجن ليه؟ ما كنت مشيت وما عرفتليش طريق. انا دخلت نفسي السجن عشان الضرر ما يتاخدش منك. عشان ما تموتش. كنت سبت انا اموت. كل ده رئيس حربي. ايه زيارة عائلية؟ مش انت نقلت في أرضي؟ جايين اطمنوا الأرض عاملة ايه معاك؟ العمدة هددنا، العمدة هددنا لو ما خدناش الأرض والله، واحنا ما كناش عاوزين ناخدها عشان عارفين انها كانت بتاعتك. ما هي لسه أرضي وهتفضل أرضي. ايه يعني نقلت ملكيتها في الأوراق؟ واحنا من متى بيهمنا أوراق؟ الأرض دي ولادي دول كلهم اتولدوا فيها، وبنتي سماح ماتت فيها. هو فيه يا رضوان؟ خش جوه، خش جوه يا ولي. هات البت دي. بلاش البت يا رئيس حربي. تعالي يا حبيبتي تعالي. لا بسم الله ما شاء الله. ليه يا رضوان تعمل البتك كده؟ سعدية خدي بالك من البت دي بعد رضوان. أحب على يدك يا رئيس حربي، ما تقتلهوش، ملناش غيره. هو انا يعني فرحان بقتله؟ ده حتى صعبان علي، وصعبان علي اكتر البت دي اللي هتتربى يتيمه. بس انا لو سبته ابقى فرطت في حق عيالي وهيتداس علينا. بس اطمن، البت دي في عينيا، علامها وجوازها في رقبتي. احب على يدك يا رئيس حربي، ما تقتلهوش، ملناش غيره، هتيتمه. ما هو ما ينفعش، ويا ريت ينفع. وانا لو سبته غيره هيتجرع علينا، انا هشوفينا ابقى كده فرطت في حق عيالي. ولا يا رضوان دخلهم جوه. خد البنت وخش جوه. يلا واسمع الكلام. قول يا كمين، العمده جاي ومعاه الحكومه، لازم نمشوا. طب يلا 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 يلا. حرب اتصال ان شاء الله فيها قضاء. عملت ايه؟ ما عملتش. ضربت نار على مين؟ طايع ولا فواز؟ انطق. ضربت نار على المتحاميين فيه. حربي؟ يستاهل عشان بيعمل اسعارها طار. يا مر وشافوك؟ لا. اوعاك تقول لحد ولا مخلوق. كنت باجي رد رد. حربي اتصاب صح؟ شفته بعيني. ده هي اللي ترجعوا. الحكومة عرفت منين انه هاجم على بيت رضواني للادي؟ اكيد ليهم عيون عنده. ايوه يا ازهار. طيب رجع؟ لا هو ولا فواز. اشمعنى؟ هم عند حربي؟ يما هو طايع فواز لسه عند حربي؟ ما تقلقهاش. انا يما اللي بس عند حربي. فيها يا موجه حرب الضرب النار. جرى لك حاجه؟
كلها ساعتين ثلاثة والأكسجين هيخلص وهنموت. عايز نموت وإحنا زعلانين من بعض؟ مالكش صالح بيه. خلاص حقك علي يا واد. ما تنشفش كده يا واد، كنت بغير لك وانت صغير. انت ولدي مش اخوي. مادة الطحنيت هي اللي عملت كده في المومي ولا يخليها مدفونة. أبوك كان دايماً بيدفنها، ما كنتش بفهم ليه، بس دلوقتي فهمت، كان بيخاف تولع الدنيا. مش كفاية علينا قلة النفس اللي احنا فيها دي؟ عاوز تولع فينا كمان؟ بقيت لمد وحديتك كتير. فواز فواز، قوم قوم اتنفس. تنفس يا فواز. فواز